بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها واشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها سبحان الله إنه سبحان الله المؤمنين والمؤمنات وكان غفورا رحيما ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان
بسم الله الرحمن بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. يا نصفه